دائما مازدا Week مع الصديق العزيز توني عبدو، مدير المبيعات بأن بخاطر وكلاء مازدا بلبنان. توني hi. Hi جورج. اليوم يعني CX-5، CX-9، كثير عم بنركز على طرازات ال 4 by 4 بمازدا، موسم الشتاء واكيد ومناسب جدا لهالنوع من السيارات، لكن الاهم انه مناسب جدا لطلعه على كفردبيان لل snow park لمازدا. يعني فوق دائما الاجواء عم تكون غير شكل فوق، لانه مع مازدا Snow Park اللي هو اول مرة عم بيصير بلبنان بكفردبيان slopes، فيك تفوت وتعمل يعني تعيش اجواء كثير حلوة، jumps، rails، music، عم تعيش اجواء كثير مهمة. ندعي كل اللي عم يحضرونا لحتى يطلعوا لفوق، لحتى يستفيدوا من ال offer ات تبعنا كمان، مش بس انه ينبسطوا، يكونوا عم يستفيدوا من ال offer ات تبعنا اللي هن على ال SUVs، ان كان CX-5 ولا CX-9. نعم. اللي بنذكر فيهم اول شيء عندنا كان الفوائد 0.99 interest على فترة صرنا عم نشتغل عليهم، عم نقدم 50,000 كيلومتر free maintenance على هالسيارات ال SUVs تبعنا، وبنفس الوقت لحتى نكون عم نعطي offer ات اهم ويكون الزبون عم يربح معنا دائما، عم نقدم free access لكفردبيان slopes لحتى واحد عم يعمل ski يقدر يفوت على المازدا Snow Park يعيش الاجواء الحلوة. بنفس الوقت في بعد gift مهمة كثير عم تكون مهمة اللي هي tenue ski عم بيكون for free على السيارة هيدي، tenue كاملة، tenue كاملة بيطلع الشخص ما بيتعرف على شيء، يعني معه tenue، في ال free access في السيارة ال CX-5 او CX-9 بيكونوا جاهزين. مزبوط. ليقوم بالمغامره الحلوة، يقضي نهار حلو اكيد بالمازدا Snow Park. وبنذكر انه هو هيدا ال free access عم يكون لكل فترة الموسم ل end of April، يعني عم يكون انه مش فترة قصيرة كثير. نعم. لاخر الموسم، ونحن مسقبنا موسم كثير مهم، يعني عم يجي عندنا هالثلج. بس ال offer على tenue ski وعلى ال free access هو خلال اسبوع Auto Focus. اكيد مازدا Week، الفترة هيدي 100%. مازدا Week اللي عم تشوفها كل شهر مرة تقريبا ضمن Auto Focus، لنضوي دائما على طرازات مازدا الحلوة، ونشدد على ال offer ات اللي عم تكون موجودة والمفاجآت اللي عم تقدموها، وكان اخرها وليس اخرها. مزبوط. هو المازدا Snow Park. توني بدي اذكر انه نحن اليوم عم نحكي عن المازدا CX-5 اللي هي 2015 ال four cylinder 2.0 لتر او 2.5 لتر، نحن عم نحكي عن ال haut de gamme اللي عندنا، بس الاهم من هيك انه هي هالتقنيه اللي عندنا عم نستعملها، التكنولوجيا اللي هي Skyactiv بنضوي عليها انه بتعطي توفير بالبنزين 15% اكثر من غيرها بالسوق، و15% torque اقوى، يعني اللي بياخذ سيارة four cylinder عندنا عم تكون 15% اقوى من غيرها، وبتوفر 15% بالبنزين اقل من غيرها. وكمان system ال four wheel drive بس نكون بحاجة له automatically السيارة تتحول ل four wheel، وحسب قد ايه قوة ال four wheel كمان حسب نوعية الطريق، اذا كثير وعره بيكون قوة ال four wheel بعد اقوى من ال four wheel العادي. دائما انظمة ال four wheel عند المازدا معروفة عالميا انه عم تثبت عن جداره على الثلجات، وبنفس الوقت هيدي طريقه لتكون safe، يعني عم بيسوق للسيارة ما عم يضطر يتلبك بال four wheel. مش بس كمان على الثلجات، على التسحيط، على اكيد وين ما بعرف الشطف مثلا على طرقاتنا مين ما كان بكبها المي على الطريق، دائما الطريق مي عندنا. بقى اكيد CX-5 و CX-9 دائما مع system four wheel جاهزين ليكونوا بثبات كثير عالي. شكرا توني على هالمعلومات. مشاهدينا ولنتابع بعد اكثر معلومات عن السيارات mtv.com.lb، وكمان كرمال تعرفوا اكثر عن مازدا وعن بخاطر نزلوا ال application على ال smartphone، رح تشوفوا عنا هلا فيديو خاص. الى اللقاء. B is proud to present Lebanon's first mobile app in the automotive field. Your personalized app is friendly, effective, it is smart. Wherever you are, you can find one of our showrooms across the country. Locate it on the map and find our opening hours. In the showroom module, you can find all our vehicles. In one click, you can choose your favorite car and see which color fits you more and choose its specs. You can have a 360 view of the car and even discover its interior. You can also customize your car with any desired accessories, find out its price, and request a test drive. In case of a car incident, you can select the region, choose your insurance, and share your location with them. A towing will be ready. Our maintenance is known to be a 5-star service. You'll be able to check out in simple steps your regular, mechanical, electrical maintenance. In the body repair section, take a picture of the damaged side of the car, your ID, and your driving license, and choose the date and time that suits you. Back on the menu, you will also find Mechanic, where you can enter your car details and find out when your mechanic is due. If you need to rent a car, you can choose one of any available models at A&B Rental Car. Book it, and here it is, ready to be driven. There are other services available. Pick and choose which coupons you want. Follow A&B Daily News. Check your detailed profile on My Account. The automobile application is available on the Apple Store and on the Android's Google Play.